صباحكم حلو. اهلا وسهلا بحضراتكم وحلقه جديده من السوبر. الحقيقه ما عنديش اي تخيل خالص عن سبب التناحر والتصادم والخلافات والمشاكل والازمات وكل المترادفات اللي ليها علاقه بالمصايب والكوارث اللي موجوده في الوسط الكروي والوسط الرياضي، اللي اصلا بيعيش واحده من اسوأ حالاته على كل المستويات. بنلعب دوري بدون جمهور، ما عندناش بطوله من البطولات يعني ربنا نصفنا فيها، ما عملناش حاجه خزعبليه هلاميه، ما رحناش مثلا الاولمبياد ورحنا جايبين فيها مثلا 3 4 ميداليات ولا حاجه. احنا ما بنعملش اي حاجه في اي حاجه خالص، احنا محلك سر. فالحقيقه باختصار شديد كده من امبارح للنهارده او من اول امبارح او بقالنا بتاع حوالي 4 5 6 ايام كده واحنا عايشين حاله من حالات التناحر الغير مفهومه خالص. نلعب دوري كره قدم من غير جمهور، بس احنا اللي بنتخانق مع بعض، احنا الجمهور. يا الاعلام الجمهور، ايوه دلوقتي بقى الاعلام بيشجع يعني ما فيهاش تهريج، ويشجع كل واحد بيخرج بفانيلته كده وبيطلع ويتكلم بالفانيلا بتاعته، ما عندوش اي مشكله. والحقيقه كمان ان احنا بقينا متهمين قدام حضراتكم كمشاهدين وكمتابعين كاعلام ان احنا اعلام فارغ وخاوي من المحتوى السليم اللي بيقدم معلومه. الحقيقه وعندكم حق اذا كنتم بتقولوا على ده او اذا كنتم بتتكلموا على ده. احنا هنا بنتكلم زينا زيكم بالظبط كمشاهدين. في ازمه حقيقيه متعلقه بمنظومه كره القدم في مصر وما حدش عارف لها حل. ما اعرفش بقى هل هي ازمه ضمير، ولا هل هي ازمه تصرف، ولا ازمه في اتخاذ القرار، ولا ازمه في الرقيب، في اللي بيراقب واللي بيتابع. طب هو مين اللي المفروض بيراقب وبيتابع اللي بيحصل في كره القدم؟ اتحاد الكوره ولا وزاره الشباب والرياضه ولا المفروض ده ولا ده؟ وان كل واحد بيبقى عنده وازع من ضمير ودافع شخصي انه ما يتكلمش او ما يعملش حاجه ليها علاقه بالاحتقان. احنا محتقنين طول الوقت وعندنا مشاكل طول الوقت. امسك اكتر لب الموضوع، المشاكل اللي حاصله بسبب التحكيم، والمشاكل اللي حاصله بسبب تصريحات رؤساء الانديه، والمشاكل اللي حاصله بسبب موضوعات البث الفضائي، والازمات اللي ما زالت معلقه بقالها يمكن اكتر من 5 6 سنين. واضيف على كده كمان موضوع دوري المحترفين اللي لحد دلوقتي احنا ما اخدناش فيه قرار. اضيف على ده انه الرياضه المصريه بالكامل في المحاكم. احنا دلوقتي بفضل الله ما فيش نادي ما عندوش قضيه، ما فيش نادي ما دخلش المحكمه. اهلي دخل، زمالك دخل، زمالك عايش سنين في المحاكم الحقيقه، والاتحاد المصري لكره القدم دخل. وهقول لكم النهارده اخبار كمان جديده في موضوع الاتحاد المصري. ده ايه علاقته بقى بكره القدم؟ ده ايه علاقته بقى بان احنا يعني عايزين نتكلم في حاجه جديده للرياضه المصريه؟ انت ما تعرفش. الازمات اللي موجوده ايضا كمان داخل اللجنه الاولمبيه المصريه حدث ولا حرج عنها وعليها، وقصص كتيره جدا وكبيره، وخناقه ما بين السيد رئيس اتحاد العاب القوه وما بين نائب رئيس اللجنه الاولمبيه ورئيس اللجنه الاولمبيه والامور دي كلها. كل المشاكل اللي احنا عايشينها ديت، كل المشاكل دي وبلا اي انجازات. نحن بلا اي انجازات تذكر. احنا بنفرح، بس بنفرح وهو من حقنا، بس ماشي يعني على القد، اللي هو الفرحه اللي على القد ان احنا رايحين كاس الامم الافريقيه. يا فرحتي، احنا بنهجص بس يعني ما علينا، يعني فرحانين ان احنا رايحين كاس الامم بعد ما كنا مثلا بناخدها 7 مرات، بس ماشي خلينا نعيش ده. زي ما برضو نفس المفهوم بتاع اذا كنت انت بتعمل ده فانت على موضوع صناعه البطل الاولمبي انت ولا حاجه. كل اللي جايين بالصدفه، وفرحتنا بيهم فرحتنا لذهابهم الى الاولمبياد. انما هيعملوا ايه؟ وهيتصرفوا ازاي؟ وهيجيبوا لنا كام رقم اولمبي وكام ميداليه اولمبيه؟ انت ما عندكش اي معلومه. في ناس بتقول لك انت ما تطالبش ناس نقاد رياضيين واعلاميين وعندهم وجهه نظر محترمه، لكن انت ما تطالبش ناس طلعت بالصدفه ان هي تحقق لك ميداليه اولمبيه. اصل الموضوع مش بالسهوله دي. ملخص الموضوع كله انه ما تبص كده على المشهد من فوق، الرياضه المصريه مفيش اي تخطيط. حتى كمان الرقيب بتاع الرياضه اللي هو الاعلام دخل جوه الموضوع من غير ما ياخد باله. فبقت سلطه، لا احنا فاهمين ولا حضراتكم فاهمين ولا حد فاهم اي حاجه خالص في الوسط الكروي ولا الوسط الرياضي بشكل عام. ماشي، ما عندناش اي حلول، ما عندناش اي تخيل الموضوع ده ممكن يخرجنا او نخرج منه ازاي، لانه زي ما بقول لحضراتكم مفيش حد بيلعب دور الرقيب هنا خالص. كل واحد بيتحرك زي ما الكوره ما بتبقى عايزه تبقى موجوده في ملعبه، او عايز يشوطها ازاي، او عايز يجيب جون في مين في اي وقت من الاوقات. اظن الكلام واضح والكلام مفهوم.
النهارده هيكون مشرفنا ومنورنا في الجزء الثاني من السوبر نجم نادي الزمالك والاسماعيلي الحالي احمد سمير. احمد سمير واحد من اللاعبين المميزين جدا الحقيقه، وظهر بمستوى طيب في الفترات الاخيره، وحاليا معار الى النادي الاسماعيلي. هنقف النهارده وقفه مهمه جدا مع احمد سمير الفتره اللي كان موجود فيها في نادي الزمالك. هنتكلم ايضا على النادي الاسماعيلي ونجاح نادي الاسماعيلي في التغلب على نادي الزمالك في المباراه الماضيه. نقدر نشترك ازاي او تقدروا ازاي تشاركونا في الحوار بتاعكم النهارده من خلال الهاشتاج بتاعنا اللي ظاهر لحضراتكم دلوقتي حالا على الشاشه، السوبر_احمد_سمير، السوبر_احمد_سمير. كمان من خلال صفحتنا على فيسبوك على تويتر بنفس الاسم، برنامج السوبر هي ديت، ونفس القصه برضو على تويتر. حضراتكم هتوجهوا سؤالكم للكابتن احمد سمير على الصفحه. وجه سؤالك للسوبر احمد سمير الظهير الايسر للاسماعيلي المعار من نادي الزمالك عبر الهاشتاج السوبر_احمد_سمير. كل اللي انتوا هتبعتوه هنجاوب عليه وهنعرضه على الكابتن احمد سمير. هناخد فاصل سريع وبعد الفاصل نبتدي اخبارنا. شوف يا سيدي، النهارده كان في مباراه وحيده في الدوري الممتاز جمعت ما بين الداخليه وغزل المحله، وفيها تمكن الداخليه من هزيمه غزل المحله بهدف دون مقابل. سجلوا عمرو مرعي في الدقيقه 48. هنتابع مع حضراتكم دلوقتي حالا الهدف ونقول لكم كمان جدول الدوري ماشي ازاي. الداخليه هقول لكم بقى عامل ازاي بعد هذا اللقاء. ده الهدف اللي سجله عمرو مرعي، كره بينيه تمكن من تجاوز فيها خط ظهر غزل المحله وتسجيل الهدف ده. حقيقه انه الداخليه هيمشي بشكل كويس، وهو كان الكابتن علي عبد العال كان واضح مع نفسه من بدايه الموسم، قال لك انا ما حدش يطالبني، انا مش اهلي ومش زمالك ومش اسماعيلي ومش حد من الفرق الكبيره، انا راجل بمشي على قدي. بس الحقيقه انه فرقه الداخليه كانت واخده دفعه مهمه جدا، واحنا قلنا ده في بدايه الموسم، انه الشطاره والذكاء انك تعرف تخطف بدري بدري، وهم الناس نجحوا ان هم يخطفوا بدري بدري. خطفوا عدد من النقاط، ولسه ما كانت الناس لسه بتحاول تفوق نفسها، كانوا هم فاقوا جدا ومشوا بشكل كويس. وبالتالي الداخليه النهارده واحنا بنشوفهم في لقاء زي النهارده ويتمكنوا من هزيمه غزل المحله، كانوا ممكن يبقوا في نفس المشكله او نفس الازمه بتاعت غزل المحله دلوقتي من حيث النقاط او اللبنات او الاداء او كل حاجه من الامور اللي حضراتكم بتتكلموا فيها. بس اللي انا بتكلم فيه بقى، هل الكابتن علي عبد العال هيبقى عنده القدره انه يكمل تاني للموسم اللي جاي؟ انا لو من مكان الكابتن علي عبد العال خلاص شكرا قوي كده على التجربه، ولابد من تحدي جديد. 8 سنين او 9 سنين مع فريق اعتقد انه محتاج ان هو ياخد نفسه، محتاج ان هو ياخد فريق بامكانيات اكتر، يعني بوضعيه تختلف عن الوضعيه اللي موجوده فيها. لانه انا بتخيل ان الراجل ده رغم الفرقه اللي احنا بنتكلم عنها وتقديرنا الشديد لمجموعه اللاعبين اللي موجودين، الا انه كان بالامكان افضل من مكان بكتير جدا جدا اذا كان الكابتن علي عبد العال كان عنده مجموعه افضل من كده. طيب بعد المباراه دي هستعرض مع حضراتكم الجدول الدوري المصري حالا. احنا دلوقتي بنتكلم في الداخليه بعد اللقاء ده بقوا في المركز السابع بعد 23 مباراه لعبوها ب 36 نقطه. غزل المحله الوضع زي ما حضراتكم عارفين، خلاص تقريبا هبط الى دوري الدرجه الثانيه، ده مش جديد يعني. غزل المحله دلوقتي في المركز ال 18 ومعاه من النقاط 8 نقاط، ده بالنسبه للترتيب بتاع جدول الدوري. ماشي، خلونا نروح للمحاكم ونروح للقضايا والمشاكل والازمات، لانه زي ما كنت بتكلم مع حضراتكم الرياضه المصريه دخلت المحاكم
وده يعني ما هوش خبر في حد ذاته الحقيقه، يعني انا مش عبقري مثلا ولا انا بقول حاجه مختلفه او جديده، لكن النهارده شوفوا نوعيه الاخبار اللي موجوده دلوقتي او اللي احنا مضطرين ان احنا نشتغل عليها هتلاقوها كده. اول خبر له علاقه بالنادي الاهلي وله علاقه بالسيد حمدي عتريس المحامي صاحب دعوى بطلان انتخابات النادي الاهلي. الراجل قدم هو النهارده او بالامس تحديدا، هو ظهر، انا بس بعتذر لكم طبعا للصوره، ده ايصال ايداع القضاء الاداري اول درجه، وهقول لحضراتكم دي دعوه رقم 42691 لسنه 70. الراجل بيختصم فيها النادي الاهلي على بسبب طبعا الجمعيه العموميه الاخيره. الدعوه ديت اختصم فيها كل من وزير الرياضه ومحافظ القاهره ومدير مديريه الشباب والرياضه ورئيس النادي الاهلي، لانه شايف انه الجمعيه العموميه الاخيره للنادي الاهلي هي جمعيه عموميه باطله، ده من وجهه نظره، وبالتالي قدم دعوه قضائيه بهذا الامر. طيب معانا الاستاذ حمدي ولا لسه مش معانا؟ طيب ده ما يتعلق بالنادي الاهلي والدعوه المقدمه من السيد حمدي عتريس المحامي صاحب الدعوه. طيب ركزوا بقى في اخبار هقولها لحضراتكم ديت، وانا عارف انه احنا بنتهاجم شويه في موضوع الاخبار الخاصه بينا دي، لكن معلش احنا بنعمل ده، في ناس بتشتغل على شغلنا بعد كده الحقيقه، وبيثبت يعني ان احنا شغالين في نفس الاتجاه الصحيح. افتكروا احنا قلنا لكم الخبر بتاع احمد الشناوي، انا فاكر يعني قلنا لكم انه النادي الاهلي في 3 حراس مرمى قعدوا معاهم، ماشي، قلنا لكم بالاسم كمان مين عضو مجلس الاداره قعد مع مين، قلنا لكم احمد الشناوي، محمد الشناوي، مهدي سليمان، قلنا لكم الكلام ده، واتاكد باكتر من مناسبه صحه كلامنا، ماشي. الجديد بقى في موضوع احمد الشناوي انه النادي الاهلي بدا يتكلم بقوه في موضوع الشناوي، ولا هقول لكم دي كواليس. في اجتماع مجلس اداره للنادي الاهلي امبارح، احد اعضاء مجلس الاداره بدون ذكر اسماء قال لهم ان انا فتحت خط مع احمد الشناوي، ويعني كده بصريح العباره يعني الشرط الجزائي بتاعه بتاع حوالي مليون وشويه دولار، ما هوش ازمه بالنسبه للنادي الاهلي، يعني اللي دفع النادي الاهلي بتاع حوالي قلنا كام؟ قلنا كام في موضوع ايفونا؟ اخر رقم وصلنا له كان 30 مثلا يعني. هيثم هيزعل مني دلوقتي يقول لي انا قلت لك الرقم الصح بس انت اللي ما بتفتكرش، مش فاكر يعني. المهم علينا انه كان في رقم كبير كان اتدفع في ايفونا، كان قاله لنا هيثم عرابي لما كان موجود في الحلقه، مشرفنا ومنورنا في السوبر. فالنادي الاهلي ما عندوش مشكله خالص انه يدفع في احمد الشناوي. فعضو مجلس الاداره قال لهم كده، قال لهم الشناوي يبقى موجود مليون ونص يورو يدفع شرط الجزائي يبقى موجود. الشناوي نفسه اتكلم مع حد من اللعيبه او مع اكتر من حد على انه عايز يخوض تجربه اخرى. عشان ابقى صادق معاكم برضو، الشناوي بيفكر في حاجتين. الحاجه الاولانيه انه يطلع بره، ودي رغبه اكيده وصريحه، وبالتالي هو النهارده وقع مع وكيل مكليش، وكيل المدير الفني الحالي لنادي الزمالك، وكيل مكليش، وقع معاه النهارده على اساس انه يشوف له حاجه بره مصر، وفي نفس الوقت فاتح اتصال مع النادي الاهلي، او عشان ابقى برضو امين قوي في نقل، النادي الاهلي هو اللي فاتح معاه قناه اتصال. ده ما يخص موضوع احمد الشناوي من اوله لحد اخره، عشان حضراتكم تبقوا عارفين. احنا بس بنعمل متابعه على الخبر اللي احنا قلنا لحضراتكم قبل كده. عندي خبر على جلسه كده، خليها يوم السبت، موضوع حمودي خليه يوم السبت نبقى نتناقش مع حضراتكم فيه. الاهلي هيعدل عقد رمضان صبحي ل 3 مليون سنويا. مسؤولي قطاع الكرة بالنادي الاهلي خلاص عقدوا جلسه او شبه اتفاق على تعديل عقد رمضان صبحي، وده الطبيعي الحقيقه يعني. هو رمضان في ظل التألق اللافت للنظر ده الطبيعي ان انت تزود له رقمه، والطبيعي ان هو الراجل يتعامل معامله ماديه طيبه، والحاجات اللي احنا دايما بنتكلم عنها. وانا ما اجيش على ابن النادي ولا اجي على الشاب اللي لسه طالع عشان اقول ان هو بس لسه طالع فنديله على القد وبتاع. ما هو انت لو مش هتديله كويس او مش هياخد فلوس كويسه هيروح ياخدها في اي نادي تاني كويس. اي نادي تاني هيبقى عايز رمضان صبحي بالرقم اللي هو عايزه 3 مليون جنيه سنويا بدل من مليون جنيه هيحصل عليها رمضان صبحي. كابتن ابراهيم نور الدين بقدم او طالب بالتحقيق مع رئيس نادي الزمالك.
كابتن ابراهيم نور الدين كان حكم المباراه الماضيه لنادي الزمالك، حصل هجوم عليه من قبل رئيس النادي، فالراجل قدم النهارده مذكره رسميه للكابتن جمال الغندور رئيس الحكام، ونسخه لمجلس اداره الاتحاد، واخرى لوزير الشباب والرياضه، من اجل التحقيق مع رئيس نادي الزمالك بعد الاهانه اللي تعرض ليها بعد مباراه الزمالك والاسماعيلي. والحكم شدد في المذكره انه هيعمل محضر بالسي دي اللي هاجم فيه رئيس الزمالك بشده. هو ده اللي انا كنت لسه بتكلم مع حضراتكم عليه. الازمات اللي خرجت من المستطيل الاخضر ووصلت للمحاكم وللقضايا. ابتدينا الخبر بموضوع النادي الاهلي. كان معانا الكابتن حسام حسن بالامس، وقال انه كابتن ابراهيم حسن، وقال انه هيقاضي كمان حكم مباراه سموحه بسبب ما تعرض له من تشهير. وبرده نفس القصه النهارده الكابتن ابراهيم نور الدين بيقدم مذكره وبيقول انه هيعمل محضر وهيرفق كمان السي دي اللي تعرض فيه. كل ده على ايه بقى؟ يعني كل اللي احنا بنتكلم فيه ده على ايه؟ على دوري بدون جمهور. امال لو كان دوري بحلو كده ويعني وفي جمهور ومكافآته كبيره ودوري محترفين وفي رابطه يعني رابطه للانديه، مفيش حاجه اسمها لجنه الانديه اللي هي قرارات لا توصيات ولا توصيات لا قرارات، وما بتاخدش حاجه وما بتعرفش تعمل حاجه، ولجنه المسابقات اللي هم مش عارفين لجنه المسابقات دي اصلا تابعه للاتحاد المصري لكره القدم ولا هي تابعه لحد، يعني الكلام اللي حضراتكم فاهمينه ده كله في حاله من حالات اللغط كده وغير مفهومه. اتحاد الكرة هيطعن على حل المجلس يوم الأحد بثغرة في حيثيات القرار، في حيثيات الحكم. الموضوع باختصار شديد وهم يعني بيتحركوا فيه بكل ما اوتوا بقى من قوة، انه الدعوة كانت مقدمة من الثلاثي كرم كردي، مجدي الهلباوي، وهرماس رضوان، مع حفظ الألقاب للجميع. تنازل عنها كرم كردي، والاثنين اللي موجودين كملوا فيها. فالحكم او منطوق الحكم جاي وهو بيذكر الثلاثه دول. طب ازاي الثلاثه وفيهم واحد تنازل؟ هم هيطعنوا على ده. طيب خلونا نرحب بالحاج محمود الشامي عضو مجلس اداره الاتحاد المصري لكره القدم. حاج محمود اهلا وسهلا بحضرتك وصباح الفل. حاج محمود. كويس؟ انا سامعك اهو. كويس، انا سامع حضرتك كويس. صباح الجمال. ازيك يا حاج محمود، اخبار حضرتك ايه؟ الحمد لله يا حبيبي. كله كويس؟ كله 100 100 والله يا حبيبي. طيب ناويين تعملوا ايه في موضوع الطعن ده بالظبط، ووصلتوا لحد فين في القضيه؟ بص انا بس يعني عايز بس اعلق على موضوع الجماهير، والنقطه مهمه جدا. احنا بدانا خطوه مهمه جدا لعوده الجماهير، لكن شويه معوقات موجوده. احنا بدانا فتح باب التسجيل للمواقع لتسجيل البيانات للناس، وده اول خطوه ايجابيه. في رغبه اكيده من الوزاره، اول مره بستشعرها وزاره الداخليه ووزاره الشباب والرياضه. كنت في اجتماع مهم جدا وقيادات على اعلى مستوى من الفكر والثقافه، الحرص على ان احنا نرجع بالمعايير وبالضوابط اللي موجوده. زي ما انا قلت اللي حصل في الرسوله احنا تطرقناه بقوه، احنا مش واقفين في بيان نزلناه بنسبه كل الكلام ده. وفي اجتماع هيبقى مع الاستاذ سمير حربيه، الحقيقه الرئيس النادي المصري اللي انا بحب بصراحه، كل ما بقرب منه بلاقي راجل محترم بيدير الازمات. يعني حضرتك لما حصل الانفعال اللي حصل ده ونتيجه المباراه، اجتمع بالدحم نفسه هناك واجتمع بالنادي، ما بيروحش كتير الحقيقه في النادي، لكن هو معاه مجلس اداره، معاه سيستم شغال كويس، وشد جامد جدا على اللعيبه. وانا اوصل لي الكلام ده من اللعيبه ومن الجهاز ان هو انفعال والكلام من ده وبتاع، وعشان نحتوي الامور المواقف لاداره الازمه اللي حصلت نشبت مع النادي المصري تعقب الماتش الاخير اللي حصل والتجاوز اللي حصل فيه في ماتش سموحه. كمان احنا في موضوع حل الاتحاد لسه شويه، يعني الموضوع لسه شويه يعني غير العوار اللي موجود في دعوه البطلان. في الناس مطلعين عندنا 13 عوار في الحكم، مش حاجه واحده، 13 عوار عندنا. لان الحقيقه الحكم اخفى كل الحيثيات اللي اتحطت في القضاء الاداري ببطلان النتيجه في كل الامور وحاجات كلها. يعني قال لك ان في 20 مركز شباب اتحلوا وقائمين، لكن المجالس كلها ممتده بقرار، ودراع المركز مش بيحاول من يتواجدوا عشان مدتهم انتهت. الوزير مدلهم. فانت 20 واحد دول لهم، بيقول لك دول المفروض يستبعدوا منين؟ بناء على ايه؟ بناء على تستبعدهم؟ هو اصلا بقى لهم 6 سنين موجودين لغايه دلوقتي، وما زالوا موجودين، وهم اللي هيجوا الجمعيه دي. يعني هم اللي هيجوا الجمعيه دي كمان بعد 4 سنين. انت عارف حضرتك كله بيتمدلوا، ما فيش قانون، ما فيش قرار دلوقتي، كله مدد له بقرار سنه بسنه اللي انتهت مدتهم دول ما زالوا موجودين لغايه دلوقتي. الموضوع كله كان في 4 اصوات خدت بقى حضرتك، وترك الخصومه للدكتور رفض تركها واصر على وجود اثره ان هو يكون موجود وان الصوت يفرق.
فدي حاجات كلها طبعا وجهات نظر. احنا طب انتوا ناويين تتحركوا امتى بقى في الموضوع ده؟ يعني ناويين امتى؟ احنا النهارده الحكم ده كان على خصوم اساسيين وعلى خصوم متداخلين. خصوم الاساسيين كانت الدكتوره ماجده الهلوي هي اللي كاتبه القضيه، ومعاها خصم متداخل الدكتور هماس. على الاتحاد المصري لكره القدم والوزير خصم اساسي، وفي خصوم متداخله من ضمنهم كان مشوار مجدي متناوي وانا ومسؤولات اعضاء مجلس الاداره يعني. ومعانا نادي الصيد ونادي البلديه في المحله من ضمن الحاجات اللي بنستغلها كاعضاء جمعيه عموميه كانوا مطالبين باستمرار مجلس الاداره. كويس. فطلع اتعمل النهارده استشكال اول قضاء اداري من بوقف التنفيذ من نادي البلديه ونادي الصيد المحله خصوم متداخلين كانوا متداخلين، وتم اعلانه لاتحاد الكره المصري. تمام. استشكال اول ولوزاره الشباب والرياضه. لسه في الوزاره لسه برضه هم لهم وجهات نظر بان الاستشكال لابد انه يتم من مجلس اداره الاتحاد المصري، فده لسه احنا يعني بنتداول فيه مع الوزاره. احنا كنا عملنا ان احنا مش عايزين نحط اي حد في حرج، لان احنا الحقيقه يعني شايفين ان احنا حاطين خريطه طريق ان نكمل الجمعيه العموميه المجلس يكتمل، وكمان يتم الدعوه الصحيحه بدون بطلان لمجلس قائم بدون مشاكل، لان دي دوره اولمبيه لا يمكن ان احنا نقدر فيها الا عقب الدوره الاولمبيه مباشره انتخابات، وفي المده القانونيه اللي هي عقب اللي هي في شهر 8، فلازم نشتغل صح، يبقى في تعاون بيننا وبين الوزاره. وده الحقيقه موسم الحقيقه سواء في المدير التنفيذي سواء مدير الشؤون القانونيه معالي الوزير، وقبل ما يسافر الوزير ان شاء الله الى الامارات يوم الجمعه بكره ان شاء الله هيبقى في اجتماع برضه عشان تنسيقي عشان الامور كلها واضحه ان شاء الله. طيب انا عايز اسال بس في موضوع الجمهور، حضرتك بتقول لي فتحنا الباب او فتحنا الناس ان هي تحجز عن طريق الانترنت، موقع ايه بقى؟ انا نفسي بص حضرتك هو موقع واحد بس مفتوح اسمه ايه؟ الويب سايت بتاعه اسمه ايه؟ اللي هو موقع التذكره ده اعلنته الشركه المنظمه الشركات المنظمه هتبقى لكن الحقيقه لسه ما زال احنا حضرنا في صفه منتخباتنا الانديه برضه عندها شويه تحفظ على دخول الجمهور السريع اللي هو سواء في ماتش الجزائر ده، وده حقهم لان هم مسؤولين يعني مسؤوليه الزمالك له مسؤوليه خاصه والنادي الاهلي. فاحنا كان لما كان الاجتماع كان موجود كان في المندوب بتاع الزمالك. الانديه اللي عندها تحفظ يا فندم، الانديه يعني اتحاد الكوره عايز يبقى الزمالك له رغبه ان هو ما يسجلش على النت، يسجل بالطريقه اللي هو اعضاء الجمعيه العموميه، يبدا البدايه باعضاء الجمعيه العموميه هو عارفهم عشان ما يبقاش في اي تجاوز عشان تنجح التجربه. دي وجهه نظر محترمه ودي وجهه نظره، لكن وجهه نظر الوزاره انها تفتح وزاره الداخليه ان جماهير الاهلي والزمالك حاج محمود نعم. هي وجهات نظر ولا قرارات يا فندم؟ يعني دي قرارات انتوا دلوقتي انا فيما يخصني انا كاتحاد ده قراري ده قرار لكن فيما يخص ماتش النادي مسؤوليته هو ان الموضوع، فاحنا الموضوع لسه فيه اختلاف لانه الماتش الجزائر قريب قوي يوم السبت. يعني انتوا موضوع الحجز عن طريق الانترنت ده اصلا ممكن ما يبقاش قائم لانه مثلا الاهلي مش عايز والزمالك مش عايز. بنسجل بيانات بس الاول، يعني بنعمل تجربه تسجيل البيانات الاول لا وبعدين تدي رغبتك بعد كده من خلال البيانات انك توجهه للماتش اللي انت عايزه، سواء ماتش منتخب سواء ماتش افريقي سواء ماتش نادي سواء في البطولات الافريقيه او في الدوري او الكاس. ده البدايه بس يعني. بشكر حضرتك شكرا جزيلا يا حاج محمود وصباحك زي الفل. اشكرك شكرا جزيلا حاج محمود الشامي عضو مجلس اداره الاتحاد المصري لكره القدم. الحقيقه بس عندي تعقيب، يا قرار يا وجهات نظر بصراحه، يعني نفتح للناس ولا نقفل للناس؟ طب عن طريق الجمعيه العموميه للاهلي وعن طريق الشباب الصغيرين اللي موجودين في النادي الاهلي وبتوع المدارس الكوره اللي موجودين في الاهلي وموجودين في الزمالك، ولا هيبقى عن طريق الحجز عن طريق الانترنت؟ انا نفسي لو انا واحد هتابع الماتش وانا مش عارف اعمل ايه، يعني حضراتكم تخلوني يعني املى بيانات في على الانترنت، بعد ما املى البيانات اقوم رايح مثلا النادي بتاعي اقوم اعمل بيانات تاني، وانا في ايه يا جماعه؟ وانا هروح اتفرج على ماتش كوره ولا انتوا تعملوا فيش وتشبيه؟ ماتش كوره في النهايه يعني ما سجلت بياناتي على الانترنت. لو انا الجن ابن العفريت ما انتوا هتجيبوني. هو الموضوع بسيط على فكره، يعني هي قاعده بيانات، هتخش تكتب اسمك وتملى بياناتك وتحط رقم البطاقه بتاعك، سهل خالص. لو انت شاب صغير هيبقى ده عن طريق تسجيل عن طريق والدك، لو حصلت حاجه هتتجاب. انما انا بقى ايه الميزه؟ ان انا اعمل قاعده بيانات على الانترنت واروح اعمل قاعده بيانات ثانيه زيها بالظبط كده من اعضاء الجمعيه العموميه اللي هم بس اللي يروحوا. هو ده ايه بقى؟ ننجح تجربه ايه؟ دي حاجه مالهاش علاقه بدي، يعني دي حاجه انا اودي الناس بتوع الجمعيه العموميه، دي حاجه دي نوعيه من الجمهور، وارجع الجمهور بالشكل اللي هو بتاع التذاكر عن طريق الانترنت، دي حاجه ثانيه خالص. ايه اللي جاب القلعه جنب البحر؟ انا الحقيقه مش فاهم، ده برضو نوع من انواع الاستراتيجيات الغير مفهومه.
بالنسبه للانديه وبالنسبه للاتحاد بصراحه، يعني اذا كنا بنتكلم على الانديه فبرضه مش مفهوم، بالنسبه للاتحاد فبرضه مش مفهوم، بالنسبه لوزاره الشباب والرياضه ووزير الشباب والرياضه نفسه كان بيتحرك في موضوع التذاكر عن طريق الانترنت ده، وده الطبيعي يعني. هو ماتش السوبر اللي هو اتلعب ما بين الاهلي والزمالك اللي اتلعب في الامارات كان عن طريق ايه؟ الجامعات العموميه الاهلي والجمعيه العموميه للزمالك، ولا كان هم الناس برضه بتسجل عن طريق الانترنت وراحت سافرت اتفرجت على الماتش هناك وتابعت وحاجه خرجت زي الفل؟ ما تجننوناش يعني الراجل لا، بس ما تجننوناش عشان نبقى احنا فاهمين او احنا نعرف نفهم الناس هم يروحوا الماتشات ازاي. طبعا مش هنعمل للناس فيش وتشبيه يعني، مش هروح اخد من هنا واعمل من هنا واروح من، طب انا افرض مش عضو جماعه عموميه مش هتدخلني الماتش ليه؟ هو انت حضرتك عايز ترجع الجمهور ولا بتهوشنا؟ يعني ارجع الجمهور ولا مش هرجع الجمهور؟ ماشي، خلونا نروح لموضوع تاني، موضوع في النادي الاسماعيلي. شوقي السعيد واحد من اللاعبين المميزين جدا، كان في فتره من الفترات في منتخبنا الوطني وكان متالق بشكل كبير جدا. شوقي موجود مع النادي الاسماعيلي، لكن حصلت ازمه متعلقه بمستحقات اللاعب واللي واصل الغياب بسبب طبعا الايقاف اللي تم توقيعه. طب نعرف بالظبط الموضوع راح فين، لانه شوقي حقيقه بيحظى بدعم كمان من زمايله في الفريق في النادي الاسماعيلي. نفهم الموضوع بالظبط وصل لاي مدى وقصته بقت عامله ازاي. انا معايا على التليفون كابتن شوقي السعيد. يا ابو الكباتن صباح الفل. كابتن ابراهيم عامل ايه؟ صباح الفل يا حبيبي. الحمد لله تمام كله كويس الحمد لله نحمد ربنا. ايه بقى بالظبط وصلنا لحد فين؟ والله يا كابتن انا كل اللي طلبته، انا بقالي من فتره كبيره جدا ما خدتش مستحقاتي. اللعيبه كلها اخذت مستحقاتها. بطلب مستحقاتي من كل الاطراف اللي موجوده وكل الناس اللي موجوده وكل اللي لهم علاقه بالنادي وكل المسؤولين. ما فيش حد يعني لبى لي اي طلب، وبلعب وملتزم وما تاخرتش، ما عنديش اي مشكله. ففاض بيا يا كابتن، يعني انا فاض بيا الكيل زي ما بيقولوا، وقلت يا جماعه انا عايز مستحقاتي. زي زمايلي، ما اناش طالب اكتر من زمايلي يعني ولا حاجه، ولا طالب ان انا ابقى مميز عن حد، طالب زي زمايلي. انا واخد 30%، قلت انا عايز اوصل زي زمايلي وصلت ل 75%، يعني حتى لو وصلت له 50% يبقى انتوا كده يعني كتر الف خيركم يعني. طبعا دخلوا موضوع التجديد في الكلام، فطبعا الموضوع مش كده خالص. وموضوع التجديد ده لا، عايز حاجه ثانيه ونقعد ونشوف ونتفق والطرفين يكونوا متراضيين. ده اللي سايد، او ده اللي الناس كلها عارفاه، وده اللي الناس بتطلب بيه. ان اي حد بيجي يجدد بنجدد زي اي حد يعني. بس بيقولوا ان انت جاي لك عرض من نادي من الانديه، فده مالي دماغك شويه مش مخليك موافق على اللي بيتكلم فيه النادي الاسماعيلي في موضوع التجديد. يا كابتن ده انا لاعب كوره ولازم هيجي له عروض، والناس عارفه ان انا فري. انا قبل كده يعني من حسن نيتي ان انا وقعت النادي الاسماعيلي على عقود قبل كده، والناس ما وثقوش العقد. وبرضه لحسن حظ لانهم هم يعني ما كانوش جادين معايا في مستحقاتي، والمواعيد اللي هم كانوا اديها لي ما كانوش صادقين معايا فيها. قالوا لي كلام ورجعوا تاني ما بنيش فيها مواعيد، وبقيت اتصل بناس، التليفونات بقت تتقفل وما فيش حد يرد عليا. فيعني حسن حظ ان الموضوع ايه ما العقد ما توثقش يعني. النهارده بيطلبوا ان انا اوثق عقد. طب ما تضمنوا لي حقوقي او اجدد عقد، اضمنوا لي حقوقي. انا مش عايز اكتر من ان انت تضمن لي حقي. ايوه، مش ان انا التصريحات اللي بتهرب مني او كده. مين اللي بيتهرب منك؟ الناس اللي بيبقى موجودين. ما انا اصل هقول لك على حاجه. النهارده الحاج محمد موجود في النادي، كل حاجه بتمشي. مش موجود النادي بقف. فانا مش كل شويه هستنى بقى ان الحاج محمد ينزل واروح له. لا، مش هستنى كده. والناس قالوا لي ان لازم تروح للحاج محمد وتطلب، وانا مش هروح لاجي حد ان انا اطلب منه حقي. ده حقي. ده حقي. مش هروح اقعد بقى اقول لك يا كابتن ابراهيم والنبي هات لي حقي والنبي ده، واقول لي ده. لا، مش كده، مش هينفع كده. انا عايز التزامات، عايز مواعيد، اكون لي اطلب حق الاقي حقي. مش عايز اكتر من كده. عايز اسالك سؤال، لانه الناس في الاسماعيليه بتتكلم عن يعني توقيعك لاستمارات للنادي الاهلي. طب مضيت للنادي الاهلي حاجه؟ استمارات؟ رغبه يعني، ابداء رغبه يعني انك تبقى موجود في النادي الاهلي، عقود مبدئيه يعني. لا مش الكلام ده. النادي الاهلي محترم، النادي الاهلي مش كده خالص يعني. ما اظنش ان النادي الاهلي كده بصراحه. لا سيبك من النادي الاهلي. ما تظنش ان النادي الاهلي كده. سيبك من كده. انت في حد اتكلم معاك في النادي الاهلي؟ انت الموضوع بالنسبه لك حصل خالص؟ لا خالص بتنفيه تماما يعني؟ لا خالص مع احترام النادي الاهلي. والنادي الاهلي نادي كبير واي حد يتمنى يلعب في النادي الاهلي، لكن انا ما في الناس ما كلمونيش بصراحه، ولا اي حد كلمني لا من قريب ولا من بعيد. طيب دي فرصه كويسه انك تنفي خبر زي ده، علشان انت عارف انه لا داير في اسماعيليه بشكل كبير جدا، وقالوا ان هو ده اللي مالي دماغك وهو ده اللي مش مخليك عايز تجدد ليه. هم قالوا برضه سموحه وناس بتقول زمالك وسموحه. لا مش الكلام ده. والله قسما بالله ما في الكلام ده خالص.
في عندي عروض وفي عروض الناس بتتكلم، لكن انا لا قعدت مع حد ولا. طيب دلوقتي احنا الازمه واصله لطريق مسدود، هنحلها ازاي؟ نفكها ازاي؟ انت عايز فلوسك، نادي الزمالك نادي الاسماعيلي رد عليك وعلى كلامك قال لك شوقي السعيد يعمل اللي هو عايزه، واحنا ما فيش لعيب اكبر من النادي الاسماعيلي. احنا دلوقتي قدام طريق ده كلام بيقولوه. بص يا كابتن اقول لك على حاجه، كل ما حد يتزنق في اي حاجه يقول لك النادي الاسماعيلي اكبر من اي حد، على دماغنا الكلام ده، لكن ايه الايجابي في كده يعني؟ هو انت تغلط وتقول النادي الاسماعيلي اكبر من اي حد؟ ما انتوا الغلطانين، ما تدوا لي مستحقاتي. طبعا النادي الاسماعيلي اكبر من اي حد، واكبر مني واكبر منهم كلهم. والنادي الاسماعيلي كبرني وكبرهم. طبعا ده حاجه معروفه. يعني النادي الاسماعيلي كبر اسم شوقي السعيد وليه فضل عليا، وبرضه له فضل عليكم انتوا اللي قاعدين في القصه دي كلها، وانتوا ما حدش فينا له اي لازمه من غير النادي الاسماعيلي. ده حاجه احنا عارفينها. لكن ما تغلطش ترجع تقول النادي الاسماعيلي اكبر. انت بكبر النادي الاسماعيلي بيكبر بينا واحنا بنكبر بيه. انت دلوقتي المفروض انك متغيب عن التدريبات، ناوي لحد امتى ما تروحش؟ انا مش متغيب يا كابتن ابراهيم، انا مش متغيب. انا صدر قرار ان انا اتوقفت ليه؟ عشان بطلب مستحقاتي. انا من لحد النهارده انا ملتزم. انا لسه 11 ماتش في الدوري، انا ملتزم، وحق النادي الاسماعيلي عليا ان انا اكمل. هتروح تمرين بكره يعني ولا ما حدش كلمني. ما حدش كلمني خالص في موضوع ان انا اروح التمرين. عايزين تجددوا لي، انا تحت امركم، انا ما عنديش مشكله. انا تحت امركم في ايوه. ما انت جايز تكون، ما انت دلوقتي اللي معايا على التليفون، فانا حاجه عليك شويه. ما انت جايز تكون مثلا طالب طلبات ماديه كبيره والنادي امكانياته على قده. يعني النهارده يا كابتن انت بتدي مثلا فئه اولى رينج معين، مش عايز اعرف الرقم. في مثلا 10 قروش، نزلني مثلا 5 قروش، هم هياخدوا 10 هاخد انا 5. اكتر من كده 50%. طب حلو، انت عامل خصم يعني. جالي يا كابتن جالي مثلا 10 قروش، لا اخد 7. ماشي. اكتر من كده مفيش. انا شاري النادي الاسماعيلي يا كابتن، لكن ما تظلمنيش وترجع تاني وتقعد تقسط لي فلوسي تزهقني فيها وترجع تقول اصل انت جاي علينا. لا بس حلو. خلينا نقف عند انا شاري النادي الاسماعيلي، وخلينا نقف على انه انا ما عنديش مشكله ان انا اتنازل شويه، وخلينا نقف عند فكره انه يدوني مستحقاتي المتاخره. والموضوع التجديد انا ما عنديش مشكله ان انا اجدد مع النادي الاسماعيلي بالشكل اللي هم يعني يبقى في تقدير ليك مناسب، لا يعني محدش يبخسك حقك ولا انت حتى كمان تيجي على النادي الاسماعيلي. ايه رايك نقف عند النقطه دي؟ جايز تفتح لنا باب، جايز تفتح لنا الطريق المسدود. تمام. اتفقنا؟ نشكرك شكرا جزيلا كابتن شوقي السعيد مدافع النادي الاسماعيلي. اذ ربما يعني يحصل فيه الامور وتعدي المشكله على خير. تعالوا نعرض لحضراتكم مواقع الانترنت المصريه النهارده اتكلمت فيه. بدايه من المصري اليوم: والتهاب الشعب الهوائيه بيبعد احمد عادل عن المران الاول في تنزانيا. من الوطن سبورت: نقل مباراه الاسماعيلي والجيش لملعب السلام بالكاس. من الشروق: الزمالك يكرم بجايه. من الفجر: فيسبوك يجبر الجبلايه على التحقيق مع جمال الغندور. ومن دوت مصر: اخر حاجه معانا: جنحه مباشره ضد وزير الرياضه لامتناعه عن حل الجبلايه. بعد الفاصل اللي جاي فقرتنا العالميه. رجع على برشلونه ما يكسبش. وولفسبرج النهارده كسب ريال مدريد في دوري الابطال في الدور ربع النهائي 2-0. نتيجه غير متوقعه الحقيقه. يعني ريال مدريد رايح منتشي بقى بنتيجه الفوز على برشلونه، والعكس بالعكس. برشلونه كان رايح مباراته امام اتلتيكو مدريد محمل بالخساره. اللي حصل انه وولفسبرج تمكن من هزيمه ريال مدريد على ارض وسط جمهوره في المانيا بهدفين دون مقابل، سجلهم ريكاردو رودريجيز في الدقيقه 18 وماكسيميليان ارنولد في الدقيقه 25. وفي قمه الميدل ايست زي ما اطلقوا عليها في الصحف الاوروبيه بين باريس سان جيرمان وما بين مانشستر سيتي، انتهى اللقاء
بالتعادل الايجابي بهدفين لكل فريق. على ذكر موضوع الميدل ايست او الشرق الاوسط او قمه الشرق الاوسط، تويتر النهارده كان بيتكلم على الموضوع ده بشكل كبير جدا. مواقع التواصل الاجتماعي كانت وصفت قمه باريس سان جيرمان ومانشستر سيتي بمقطع كوميدي هنعرضه لحضراتكم دلوقتي حالا. يلا. Money fight. صراع الفلوس، الصراع القطري الاماراتي. زي ما حضراتكم عارفين مانشستر سيتي المالك بتاعه اماراتي، وباريس سان جيرمان المالك بتاعه قطري، وهما الاثنين بلجريني والراجل الثاني بتاع باريس سان جيرمان، الاثنين بيتخانقوا على الفلوس. ماني فايت، خناقه الفلوس، صراع الفلوس والاموال الكبيره جدا ما بين الانديه. هما بيبصوا لنا كده للاسف، في اوروبا بيبصوا كده للعرب، فلوس كتير الفتره الجايه. تعالوا نوري حضراتكم قائمة برواتب المدربين في الدوري الإنجليزي. ده اللي قالته الميل أونلاين، مفاجأة من العيار الثقيل الحقيقة فجرتها لما قالت إنه أرسن فينجر بيحصل على الراتب الأعلى بين المديرين الفنيين بالكامل في الدوري الإنجليزي. أرسن فينجر الراجل اللي مخلل في أرسنال، ما جابلوش أي بطولة في الفترة الأخيرة. الراتب السنوي اللي بياخده 8.3 مليون جنيه استرليني، وعقده مستمر لحد 2017، وهيفضل قاعد كده على قلب الناس لحد 2017. المفارقة إنه الراجل طلع بياخد أضعاف ما يتقاضاه المدرب الإيطالي كلاوديو رانيري مدرب ليستر سيتي متصدر الدوري الإنجليزي، واللي بيقترب شيئا فشيئا. يعني الراجل اللي هو قدام حضراتكم ده اللي عمل فرقة قوية جدا واللي مكسر الدنيا بجيمي فاردي ومجموعه اللاعبين اللي موجودين في ليستر سيتي، كل الكلام اللي احنا بنتكلم فيه ده كله، الهيصه دي كلها والعالم كله بيتكلم عنه، بياخد 1.5 مليون جنيه استرليني. ده ما يتعلق بقائمه المدربين. طبعا الاغلى هيبقى طبعا مدرب الاسباني بيب جوارديولا، صاحب الراتب الاعلى في الدوري الانجليزي لما ينتقل من بايرن ميونخ الى مانشستر سيتي، بحسب كل الاخبار اللي بتقول الموضوع ده، لانه هياخد له 15 مليون جنيه استرليني، فهيعدي طبعا أرسن فينجر بكتير. رينجرز بيسجل عودته التاريخيه للدوري الاسكتلندي الممتاز بعد غياب 4 سنوات. عاد اخيرا رينجرز الاسكتلندي للدوري الممتاز بعد رحله طويله جدا جدا في دوري الدرجه الرابعه، في فوزه على دامرتون بهدف نظيف سجله جيمس في الجوله ال 32 من عمر المسابقه. رينجرز كان هبط لدوري الدرجه الرابعه في 2012 بقرار من الاتحاد الاسكتلندي، صوت عليه 25 نادي من اصل 30 بسبب الافلاس، وغرق النادي في الديون، ورفع رينجرز رصيده ل 79 نقطه علشان يعود مره اخرى للدوري الاسكتلندي، بيسجل عوده حميده زي ما الناس بتقول والناس بتتابع. من فاين ده واحد من المواقع برضو اللي مش متابعنا او بيفتح التلفزيون. فاين ده واحد من المواقع اللي بتسجل مقاطع فيديو قصيرة للغاية. مهارة عموري بتخطف الأضواء على مواقع التواصل الاجتماعي، النجم الإماراتي الشهير. ده طبعا في مباراة الأهلي السعودي والعين الإماراتي، واللي خسرها الأهلي السعودي ب2-0. يعني الناس برضو زعلت منه، زي بالظبط ما كانوا بيتكلموا على رمضان صبحي واقف فوق الكوره ولا تحت الكوره والكلام اللي حضراتكم عارفينه ده. هتفضل كره القدم كده مثار جدل. نروح لليوتيوب، واللي هتشوفوه قدام حضراتكم ده فيديو دمه خفيف لجاتوزو، وهو مدير فني بتنافس على احد معاونيه. عصبيه ايه بقى؟ مفيش جاتوزو، انتوا عارفين جاتوزو اصلا كان في الملعب عامل ازاي ده. رزع وكف، ما فيهوش تهريج. يعني ما حدش يقول لي ان ده هو كده بيهرج، ده كده تهريج، يعني ما اظنش ان ده تهريج. يعني ده في مباراه فريقه اللي هو بيساو، واللي بيفوسبال متصدر الترتيب، فالراجل بس كان عايز ياخد منه الساعه. والتاني عادي برضه، يعني ما فيش مشكله. لا رجع اللقطه اللي فيها، ده اداله الكف ده، وبعدين بعد الماتش عادي، طب ما كسبنا خلاص مفيش مشكله. نسي اللي حصل. يعني الراجل كان متنرفز جدا جدا في الماتش. هو كان اصلا في الملعب كده، وكمدرب او كمدير فني ما خرجش من نفس الاطار. يعني برضه لسه احنا مع اليوتيوب، واللقطه اللي احنا هنعرضها لحضراتكم ديت خاصه بهدف كوميدي بيهدي كلوب امريكا بطاقه التاهل لنهائي دوري ابطال امريكا الشماليه بفوزه على سانتوس لاجونا. طبعا هدف
كوميدي للغايه، حارس المرمى. تفتكروا شبه الجون اللي كان دخل في الهاني سليمان في غزل المحل. بص بس هو ده للامانه يعني اوحش، اوحش، لا قافل ايده ولا طالع يمسك الكوره، طالع يمثل. بطوله رسميه راحت من الفريق. من تويتر، مانويل نوير بيخطف الانظار بحركاته بلقطه فنيه في تدريبات بايرن ميونخ. نتابع مع حضراتكم مانويل نوير. نقطة تاريخية، مش لقطة تاريخية، نقطة تاريخية هنعرضها لحضراتكم دلوقتي حالا في مباراة للتنس في بطولة الكويت الدولية بين البرتغالي تياجو والياباني ميزاتوني. تعالوا نشوف مع حضراتكم في تنس الطاولة النقطة دي قعدت قد ايه. يا طولة البال، طولت قوي. طب هي مدتها قد ايه يا محمد ولا ايه؟ كملت كتير كده؟ طيب ممتعة بصراحة. طويلة، انا قلت هتاخد الحلقة النهارده. ماشي. بعد الفاصل هيبقى مشرفنا ومنورنا السوبر _ احمد _ سمير. السوبر هو احمد سمير، نجم النادي الاسماعيلي ولاعب نادي الزمالك المعار الى النادي الاسماعيلي، واحد من اللاعبين المميزين جدا. ازاي نتواصل مع حضراتكم؟ من خلال الهاشتاج بتاعنا السوبر _ احمد _ سمير. هنوجه سؤالنا ليه احمد سمير على صفحتنا على الفيسبوك، على تويتر، تحت او في مسمى الهاشتاج ده السوبر _ احمد _ سمير. بعد الفاصل. عملها سمير، عملها احمد سمير. طول احمد سمير، الله عليك الله عليك. شوف يا سيدي، النهارده كان في مباراه وحيده في الدوري الممتاز جمعت ما بين الداخليه وغزل المحله، وفيها تمكن الداخليه من هزيمه غزل المحله بهدف دون مقابل. سجلوا عمرو مرعي في الدقيقه 48. هنتابع مع حضراتكم دلوقتي حالا الهدف ونقول لكم كمان جدول الدوري ماشي ازاي. الداخليه هقول لكم بقى عامل ازاي بعد هذا اللقاء. ده الهدف اللي سجله عمرو مرعي، كره بينيه تمكن من تجاوز فيها خط ظهر غزل المحله وتسجيل الهدف ده. الحقيقه انه الداخليه هيمشي بشكل كويس، وهو كان الكابتن علي عبد العال كان واضح مع نفسه من بدايه الموسم، قال لك انا ما حدش يطالبني، انا مش اهلي ومش زمالك ومش اسماعيلي ومش حد من الفرق الكبيره، انا راجل بمشي على قدي. بس الحقيقه انه فرقه الداخليه كانت واخده دفعه مهمه جدا، واحنا قلنا ده في بدايه الموسم، انه الشطاره والذكاء انك تعرف تخطف بدري، وهم الناس نجحوا ان هم يخطفوا بدري. خطفوا عدد من النقاط، ولسه ما كانت الناس لسه بتحاول تفوق نفسها، كانوا هم فاقوا جدا ومشوا بشكل كويس. وبالتالي الداخليه النهارده واحنا بنشوفهم في لقاء زي النهارده ويتمكنوا من هزيمه غزل المحله، كانوا ممكن يبقوا في نفس المشكله او نفس الازمه بتاعت غزل المحله دلوقتي، من حيث النقاط او اللبنات او الاداء او كل حاجه من الامور اللي حضراتكم بتتكلموا فيها. بس اللي انا بتكلم فيه بقى، هل الكابتن علي عبد العال هيبقى عنده القدره انه يكمل تاني للموسم اللي جاي؟ انا لو من مكان الكابتن علي عبد العال خلاص شكرا قوي كده على التجربه، ولا بد من تحدي جديد. 8 سنين او 9 سنين مع فريق اعتقد انه محتاج ان هو ياخد نفسه، محتاج ان هو ياخد فريق بامكانيات اكتر، يعني بوضعيه تختلف عن الوضعيه اللي موجوده فيها، لانه انا بتخيل ان الراجل ده رغم الفرقه اللي احنا بنتكلم عنها وتقديرنا الشديد لمجموعه اللاعبين اللي موجودين، الا انه كان بالامكان افضل مما كان بكتير جدا جدا اذا كان الكابتن علي عبد العال كان عنده مجموعه افضل من كده. طيب بعد المباراه دي هستعرض مع حضراتكم جدول الدوري
المصري حالا. احنا دلوقتي بنتكلم في الداخليه بعد اللقاء ده بقوا في المركز السابع بعد 23 مباراه لعبوها ب 36 نقطه. غزل المحله الوضع زي ما حضراتكم عارفين خلاص تقريبا هبط الى دوري الدرجه الثانيه، ده مش جديد يعني. غزل المحله دلوقتي في المركز ال 18 ومعاه من النقاط 8 نقاط، ده بالنسبه للترتيب بتاع جدول الدوري. ماشي، خلونا نروح للمحاكم ونروح للقضايا والمشاكل والازمات، لانه زي ما كنت بتكلم مع حضراتكم الرياضه المصريه دخلت المحاكم، وده يعني ما هوش خبر في حد ذاته الحقيقه. يعني انا مش عبقري مثلا ولا انا بقول حاجه مختلفه او جديده، لكن النهارده شوفوا نوعيه الاخبار اللي موجوده دلوقتي او اللي احنا مضطرين ان احنا نشتغل عليها هتلاقوها كده. اول خبر له علاقه بالنادي الاهلي وله علاقه بالسيد حمدي عتريس المحامي صاحب دعوى بطلان انتخابات النادي الاهلي. الراجل قدم هو النهارده او بالامس تحديدا، هو ظهر، انا بس بعتذر لكم طبعا للصوره، ده ايصال ايداع القضاء الاداري اول درجه، وهقول لحضراتكم دي دعوة رقم 42691 لسنة 70. الراجل بيختصم فيها النادي الأهلي على بسبب طبعا الجمعية العمومية الأخيرة. الدعوة دي اختصم فيها كل من وزير الرياضة ومحافظ القاهرة ومدير مديرية الشباب والرياضة ورئيس النادي الأهلي، لأنه شايف أنه الجمعية العمومية الأخيرة للنادي الأهلي هي جمعية عمومية باطلة، ده من وجهة نظره، وبالتالي قدم دعوة قضائية بهذا الأمر. طيب معانا الأستاذ حمدي ولا لسه مش معانا؟ طيب ده ما يتعلق بالنادي الأهلي والدعوة المقدمة من السيد حمدي عتريس المحامي صاحب الدعوة. طيب ركزوا بقى في أخبار هقولها لحضراتكم ديت، وأنا عارف إنه احنا بنتهاجم شوية في موضوع الأخبار الخاصة بينا دي، لكن معلش احنا بنعمل ده، في ناس بتشتغل على شغلنا بعد كده الحقيقة، وبيثبت يعني إن احنا شغالين في نفس الاتجاه الصحيح. افتكروا احنا قلنا لكم الخبر بتاع أحمد الشناوي، أنا فاكر يعني قلنا لكم إنه النادي الأهلي في 3 حراس مرمى قعدوا معاهم، ماشي، قلنا لكم بالاسم كمان مين عضو مجلس الاداره قعد مع مين، قلنا لكم احمد الشناوي، محمد الشناوي، مهدي سليمان، قلنا لكم الكلام ده، واتاكد اكتر من مناسبه صحه كلام. ماشي، الجديد بقى في موضوع احمد الشناوي انه النادي الاهلي بدا يتكلم بقوه في موضوع الشناوي، ولا هقول لكم دي كواليس. في اجتماع مجلس اداره للنادي الاهلي امبارح، احد اعضاء مجلس الاداره بدون ذكر اسماء قال لهم ان انا فتحت خط مع احمد الشناوي، ويعني كده بصريح العباره يعني الشرط الجزائي بتاعه بتاع حوالي مليون وشويه دولار، ما هوش ازمه بالنسبه للنادي الاهلي. يعني اللي دفع النادي الاهلي بتاع حوالي قلنا كام في موضوع ايفونا، اخر رقم وصلنا له كان 30 مثلا يعني. هيثم هيزعل مني دلوقتي يقول لي انا قلت لك الرقم الصح بس انت اللي ما بتفتكرش، مش فاكر يعني. المهم علينا انه كان في رقم كبير كان اتدفع في ايفونا، كان قاله لنا هيثم عرابي لما كان موجود في الحلقه، مشرفنا ومنورنا في السوبر. فالنادي الاهلي ما عندوش مشكله خالص انه يدفع في احمد الشناوي. فعضو مجلس الاداره قال لهم كده، قال لهم الشناوي يبقى موجود 1.5 مليون يورو يدفع شرط الجزائي يبقى موجود. الشناوي نفسه اتكلم مع حد من اللعيبه او مع اكتر من حد على انه عايز يخوض تجربه اخرى. عشان ابقى صادق معاكم برضو، الشناوي بيفكر في حاجتين. الحاجه الاولانيه انه يطلع بره، ودي رغبه اكيده وصريحه، وبالتالي هو النهارده وقع مع وكيل مكليش، وكيل المدير الفني الحالي لنادي الزمالك، وكيل مكليش، وقع معاه النهارده على اساس انه يشوف له حاجه بره مصر، وفي نفس الوقت فاتح اتصال مع النادي الاهلي، او عشان ابقى برضو امين قوي في نقل، النادي الاهلي هو اللي فاتح معاه قناه اتصال. ده ما يخص موضوع احمد الشناوي من اوله لحد اخره، عشان حضراتكم تبقوا عارفين. احنا بس بنعمل متابعه على الخبر اللي احنا قلنا لحضراتكم قبل كده. عندي خبر على جلسه كده، خليها يوم السبت، موضوع حمودي خليه يوم السبت نبقى نتناقش مع حضراتكم فيه. الاهلي هيعدل عقد رمضان صبحي ل 3 مليون سنويا. مسؤولي قطاع الكرة بالنادي الاهلي خلاص عقدوا جلسه او شبه اتفاق على تعديل عقد رمضان صبحي، وده الطبيعي الحقيقه يعني.
هو رمضان في ظل التألق اللافت للنظر ده الطبيعي ان انت تزود له رقمه، والطبيعي ان هو الراجل يتعامل معامله ماديه طيبه والحاجات اللي احنا دايما بنتكلم عنها. وانا ما اجيش على ابن النادي ولا اجي على الشاب اللي لسه طالع عشان اقول ان هو بس لسه طالع فنديله على القد وبتاع. ما هو انت لو مش هتديله كويس او مش هياخد فلوس كويسه هيروح ياخدها في اي نادي تاني كويس. اي نادي تاني هيبقى عايز رمضان صبحي بالرقم اللي هو عايزه 3 مليون جنيه سنويا بدل من مليون جنيه هيحصل عليها رمضان صبحي. كابتن ابراهيم نور الدين بقدم حد ولا طيب دلوقتي احنا الازمه واصله لطريق مسدود، هنحلها ازاي؟ نفكها ازاي؟ انت عايز فلوسك، نادي الزمالك نادي الاسماعيلي رد عليك وعلى كلامك قال لك شوقي السعيد يعمل اللي هو عايزه واحنا ما فيش لعيب اكبر من النادي الاسماعيلي. احنا دلوقتي قدام طريق مسدود. ده كلام بيقولوه. بص يا كابتن اقول لك على حاجه، كل ما حد يتزنق في اي حاجه يقول لك النادي الاسماعيلي اكبر من اي حد، على دماغنا الكلام ده، لكن ايه الايجابي في كده يعني؟ هو انت تغلط وتقول النادي الاسماعيلي اكبر من اي حد؟ ما انتوا الغلطانين، ما تدوا لي مستحقاتي. طبعا النادي الاسماعيلي اكبر من اي حد واكبر مني واكبر منهم كلهم. والنادي الاسماعيلي كبرني وكبرهم. طبعا ده حاجه معروفه. النادي الاسماعيلي كبر اسم شوقي السعيد وليه فضل عليا وبرضه له فضل عليكم انتوا اللي قاعدين في القصه دي كلها، وانتوا ما حدش فينا له اي لازمه من غير النادي الاسماعيلي. طب ده حاجه احنا عارفينها. طب لكن ما تغلطش وترجع تقول النادي الاسماعيلي اكبر. انت مكبر النادي الاسماعيلي، النادي الاسماعيلي بيكبر بينا واحنا بنكبر بيه. انت دلوقتي المفروض انك متغيب عن التدريبات، ناوي لحد امتى ما تروحش؟ انا مش متغيب يا كابتن ابراهيم، انا مش متغيب. انا صدر قرار ان انا اتوقفت ليه عشان بطلب مستحقاتي. انا من لحد النهارده انا ملتزم. انا لسه 11 ماتش في الدوري، انا ملتزم وحق النادي الاسماعيلي عليا ان انا اكمل. هتروح تمرين بكره يعني ولا ما حدش كلمني، ما حدش كلمني خالص في موضوع ان انا اروح التمرين. عايزين تجددوا لي، انا تحت امركم، انا ما عنديش مشكله. انا تحت امركم في ايوه. ما انت جايز تكون، ما انت دلوقتي اللي معايا على التليفون فانا حاجه عليك شويه. ما انت جايز تكون مثلا طالب طلبات ماديه كبيره والنادي امكانياته على قده. يعني النهارده يا كابتن انت بتدي مثلا فئه اولى رينج معين، مش عايز اعرف الرقم. سي مثلا 10 قروش، نزلني مثلا 5 قروش، هم ياخدوا 10 اخد انا 5. اكتر من كده 50%. طب حلو، انت عامل خصم يعني. جالي يا كابتن جالي مثلا 10 قروش، لا اخد 7. ماشي. اكتر من كده مفيش. انا شاري النادي الاسماعيلي يا كابتن، لكن ما تظلمنيش وترجع تاني وتقعد تقسط لي فلوسي تزهقني فيها وترجع تقول اصل انت جاي علينا. لا بس حلو. خلينا نقف عند انا شاري النادي الاسماعيلي، وخلينا نقف على انه انا ما عنديش مشكله ان انا اتنازل شويه، وخلينا نقف عند فكره انه يدوني مستحقاتي المتاخره. والموضوع التجديد انا ما عنديش مشكله ان انا اجدد مع النادي الاسماعيلي بالشكل اللي هم يعني يبقى في تقدير ليك مناسب، لا يعني محدش يبخسك حقك ولا انت حتى كمان تيجي على النادي الاسماعيلي. ايه رايك نقف عند النقطه دي؟ جايز تفتح لنا باب، جايز تفتح لنا الطريق المسدود. تمام. اتفقنا؟ اشكرك شكرا جزيلا كابتن شوقي السعيد مدافع النادي الاسماعيلي. اذ ربما يعني يحصل في الامور امور وتعدي المشكله على خير. تعالوا نعرض لحضراتكم مواقع الانترنت المصريه النهارده اتكلمت فيه. بدايه من المصري اليوم، والتهاب الشعب الهوائيه بيبعد احمد عادل عن المران الاول في تنزانيا. من الوطن سبورت، نقل مباراه الاسماعيلي والجيش لملعب السلام بالكاس. من الشروق، الزمالك يكرم بجايه. من الفجر، فيسبوك يجبر الجبلايه على التحقيق مع جمال الغندور. ومن دوت مصر، اخر حاجه معانا، جنحه مباشره ضد وزير الرياضه لامتناعه عن حل الجبلايه. بعد الفاصل اللي جاي فقرتنا العالميه. ليجي على برشلونه ما يكسبش. وولفسبرج النهارده كسب ريال مدريد في دوري الابطال في الدور ربع النهائي 2-0
نتيجه غير متوقعه الحقيقه. يعني ريال مدريد رايح منتشي بقى بنتيجه الفوز على برشلونه، والعكس بالعكس، برشلونه كان رايح مباراته امام اتلتيكو مدريد محمل بالخساره. اللي حصل انه وولفسبرج تمكن من هزيمه ريال مدريد على ارض وسط جمهوره في المانيا بهدفين دون مقابل، سجلهم ريكاردو رودريجيز في الدقيقه 18 وماكسيميليان ارنولد في الدقيقه 25. وفي قمه الميدل ايست زي ما اطلقوا عليها في الصحف الاوروبيه بين باريس سان جيرمان وما بين مانشستر سيتي، انتهى اللقاء بالتعادل الايجابي بهدفين لكل فريق. على ذكر موضوع الميدل ايست او الشرق الاوسط او قمه الشرق الاوسط، تويتر النهارده كان بيتكلم على الموضوع ده بشكل كبير جدا. مواقع التواصل الاجتماعي كانت وصفت قمه باريس سان جيرمان ومانشستر سيتي بمقطع كوميدي هنعرضه لحضراتكم دلوقتي حالا. يلا. Fight. Money fight. صراع الفلوس، الصراع القطري الاماراتي. زي ما حضراتكم عارفين مانشستر سيتي المالك بتاعه اماراتي، وباريس سان جيرمان المالك بتاعه قطري، وهما الاثنين بلجريني والراجل الثاني بتاع باريس سان جيرمان، الاثنين بيتخانقوا على الفلوس. ماني فايت، خناقه الفلوس، صراع الفلوس والاموال الكبيره جدا ما بين الانديه. هم بيبصوا لنا كده للاسف، في اوروبا بيبصوا كده للعرب، فلوس كتير الفتره الجايه. تعالوا نوري حضراتكم قائمة برواتب المدربين في الدوري الإنجليزي. ده اللي قالته الميل أونلاين، مفاجأة من العيار الثقيل الحقيقة فجرتها لما قالت إنه أرسن فينجر بيحصل على الراتب الأعلى بين المديرين الفنيين بالكامل في الدوري الإنجليزي. أرسن فينجر الراجل اللي مخلل في أرسنال، ما جابلوش أي بطولة في الفترة الأخيرة. الراتب السنوي اللي بياخده 8.3 مليون جنيه استرليني، وعقده مستمر لحد 2017 وهيفضل قاعد كده على قلب الناس لحد 2017. المفارقة إنه الراجل طلع بياخد أضعاف ما يتقاضاه المدرب الإيطالي كلاوديو رانيري مدرب ليستر سيتي متصدر الدوري الإنجليزي، واللي بيقترب شيئا فشيئا. يعني الراجل اللي هو قدام حضراتكم ده اللي عمل فرقة قوية جدا واللي مكسر الدنيا بجيمي فاردي ومجموعه اللاعبين اللي موجودين في ليستر سيتي، كل الكلام اللي احنا بنتكلم فيه ده كله، الهيصه دي كلها والعالم كله بيتكلم عنه، بياخد 1.5 مليون جنيه استرليني. ده ما يتعلق بقائمه المدربين. طبعا الاغلى هيبقى طبعا مدرب الاسباني بيب جوارديولا، صاحب الراتب الاعلى في الدوري الانجليزي لما انتقل من بايرن ميونخ الى مانشستر سيتي بحسب كل الاخبار اللي بتقول الموضوع ده، لانه هياخد له 15 مليون جنيه استرليني، فهيعدي طبعا أرسن فينجر بكتير. رينجرز بيسجل عودته التاريخيه للدوري الاسكتلندي الممتاز بعد غياب 4 سنوات. عاد اخيرا رينجرز الاسكتلندي للدوري الممتاز بعد رحله طويله جدا جدا في دوري الدرجه الرابعه في فوزه على دامرتون بهدف نظيف سجله. اعضاء الجمعيه العموميه، يبدا البدايه باعضاء الجمعيه العموميه هو عارفهم عشان ما يبقاش فيه اي تجاوز عشان تنجح التجربه. دي وجهه نظر محترمه ودي وجهه نظره، لكن وجهه نظر الوزاره انها تفتح وزاره الداخليه ان جماهير الاهلي والزمالك حاج محمود نعم. هي وجهات نظر ولا قرارات يا فندم؟ يعني دي قرارات انتوا دلوقتي انا فيما يخصني انا كاتحاد ده قراري، ده قرار. لكن فيما يخص ماتش النادي مسؤوليته هو ان الموضوع، فاحنا الموضوع لسه فيه اختلاف لانه الماتش الجزائر قريب قوي يوم السبت. يعني انتوا موضوع الحجز عن طريق الانترنت ده اصلا ممكن ما يبقاش قائم لانه مثلا الاهلي مش عايز والزمالك مش عايز. بنسجل بيانات ده الاول، يعني نعمل تجربه تسجيل البيانات الاول لا، وبعدين تبدي رغبتك بعد كده من خلال البيانات انك توجهه للماتش اللي انت عايزه، سواء ماتش منتخب، سواء ماتش افريقي، سواء ماتش نادي، سواء في البطولات الافريقيه او في الدوري او الكاس. ده البدايه بس يعني. بشكر حضرتك شكرا جزيلا يا حاج محمود، وصباحك زي الفل. اشكرك شكرا جزيلا حاج محمود الشامي عضو مجلس اداره الاتحاد المصري لكره القدم. الحقيقه بس عندي تعقيب، يا قرار يا وجهات نظر بصراحه. يعني نفتح للناس ولا نقفل للناس؟ طب عن طريق الجمعيه العموميه للاهلي وعن طريق الشباب الصغيرين اللي موجودين في النادي الاهلي وبتوع المدارس الكوره اللي موجودين في الاهلي وموجودين في الزمالك، ولا هيبقى عن طريق الحجز عن طريق الانترنت؟ انا نفسي لو انا واحد هتابع الماتش وانا مش عارف اعمل ايه، يعني حضراتكم تخلوني يعني املى بيانات في على الانترنت، بعد ما املى البيانات اقوم رايح مثلا النادي بتاعي املى اعمل بيانات تاني، وانا في ايه يا جماعه؟ وانا هروح اتفرج على ماتش كوره ولا انتوا تعملوا فيش وتشبيه؟ ماتش كوره في النهايه يعني. ما انا سجلت بياناتي على الانترنت، لو انا الجن ابن العفريت ما انتوا هتجيبوني. هو موضوع بسيط على فكره، يعني هي قاعده بيانات، هتخش تكتب اسمك
وتكتب وتملى بياناتك وتحط رقم البطاقه بتاعك. سهل خالص. لو انت شاب صغير هيبقى ده عن طريق تسجيل عن طريق والدك. لو حصلت حاجه هتتجاب. انما انا بقى ايه الميزه؟ ان انا اعمل قاعده بيانات على الانترنت واروح اعمل قاعده بيانات ثانيه زيها بالظبط كده من اعضاء الجمعيه العموميه اللي هم بس اللي يروحوا. هو ده ايه بقى؟ ننجح تجربه ايه؟ دي حاجه مالهاش علاقه بدي. يعني دي حاجه انا اودي الناس بتوع الجمعيه العموميه، دي حاجه، ده نوع، دي نوعيه من الجمهور، وارجع الجمهور بالشكل اللي هو بتاع التذاكر عن طريق الانترنت، دي حاجه ثانيه خالص. ايه اللي جاب القلعه جنب البحر؟ انا الحقيقه مش فاهم. ده برضو نوع من انواع الاستراتيجيات الغير مفهومه بالنسبه للانديه وبالنسبه للاتحاد بصراحه. يعني اذا كنا بنتكلم على الانديه فبرضه مش مفهوم، بالنسبه للاتحاد فبرضه مش مفهوم، بالنسبه لوزاره الشباب والرياضه ووزير الشباب والرياضه نفسه كان بيتحرك في موضوع التذاكر عن طريق الانترنت ده، وده الطبيعي. يعني هو ماتش السوبر اللي هو اتلعب ما بين الاهلي والزمالك اللي اتلعب في الامارات كان عن طريق ايه؟ الجمعيات العموميه للاهلي والجمعيه العموميه للزمالك، ولا كان هم الناس برضه بتسجل عن طريق الانترنت وراحت سافرت اتفرجت على الماتش هناك وتابعت وحاجه خرجت زي الفل؟ ما تجننوناش يعني الراجل لا، بس ما تجننوناش عشان نبقى احنا فاهمين او احنا نعرف نفهم الناس هم يروحوا الماتشات ازاي. طبعا مش هنعمل للناس فيش وتشبيه يعني. مش هروح اخد من هنا واعمل من هنا واروح من، طب انا افرض مش عضو جماعه عموميه مش هتدخلني الماتش ليه؟ هو انت حضرتك عايز ترجع الجمهور ولا بتهوشنا؟ يعني ارجع الجمهور ولا مش هرجع الجمهور؟ ماشي. خلونا نروح لموضوع تاني، موضوع في النادي الاسماعيلي. شوقي السعيد واحد من اللاعبين المميزين جدا، كان في فتره من الفترات في منتخبنا الوطني وكان متالق بشكل كبير جدا. شوقي موجود مع النادي الاسماعيلي، لكن حصلت ازمه متعلقه بمستحقات اللاعب واللي واصل الغياب بسبب طبعا الايقاف اللي تم توقيعه. طب نعرف بالظبط الموضوع راح فين، لانه شوقي الحقيقه بيحظى بدعم كمان من زمايله في الفريق في النادي الاسماعيلي. نفهم الموضوع بالظبط وصل لأي مدى وقصته بقت عامله ازاي. انا معايا على التليفون كابتن شوقي السعيد. يا ابو الكباتن صباح الفل. كابتن ابراهيم عامل ايه؟ صباح الفل يا حبيبي. الحمد لله تمام. كله كويس؟ الحمد لله نحمد ربنا. ايه بقى بالظبط وصلنا لحد فين؟ والله يا كابتن انا كل اللي طلبته، انا بقالي من فتره كبيره جدا ما خدتش مستحقاتي. اللعيبه كلها اخذت مستحقاتها. بطلب مستحقاتي من كل الاطراف اللي موجوده وكل الناس اللي موجوده وكل اللي لهم علاقه بالنادي وكل المسؤولين. ما فيش حد يعني لبى لي اي طلب، وبلعب وملتزم وما اتاخرتش. ما عنديش اي مشكله. ففاض بيا يا كابتن، يعني انا فاض بيا الكيل زي ما بيقولوا، وقلت يا جماعه انا عايز مستحقاتي. زي زمايلي، ما اناش طالب اكتر من زمايلي يعني ولا حاجه، ولا طالب ان انا ابقى مميز عن حد. انا طالب زي زمايلي. انا واخد 30%، قلت انا عايز اوصل زي زمايلي واصلين 75%. يعني حتى لو وصلتوا ل 50% يبقى انتوا كده يعني كتر الف خيركم يعني. طبعا دخلوا موضوع التجديد في الكلام، فطبعا الموضوع مش كده خالص. وموضوع التجديد ده لا، عايز حاجه ثانيه ونقعد ونشوف ونتفق والطرفين يكونوا متراضيين. ده اللي سايد، او ده اللي الناس كلها عارفاه، وده اللي الناس بتطلب بيه. لما اي حد بيجي يجدد بنجدد زي اي حد يعني. بس بيقولوا ان انت جاي لك عرض من نادي من الانديه، فده مالي دماغك شويه، مش مخليك موافق على اللي بيتكلم فيه النادي الاسماعيلي في موضوع التجديد. يا كابتن ده انا لاعب كوره ولازم هيجي له عروض، والناس عارفه ان انا فري. انا قبل كده يعني من حسن نيتي ان انا وقعت النادي الاسماعيلي ابدا على عقود قبل كده، والناس ما وثقوش العقد. وبرضه لحسن حظ لانهم هم يعني ما كانوش جادين معايا في مستحقاتي والمواعيد اللي هم كانوا اديها لي، ما كانوش صادقين معايا فيها. قالوا لي كلام ورجعوا تاني ما بنيش فيها مواعيد، وبقيت اتصل بناس، التليفونات بقت تتقفل وما فيش حد يرد عليا. فيعني حسن حظ ان الموضوع ايه، ما العقد ما توثقش يعني. النهارده بيطلبوا ان انا اوثق عقد. طب ما تضمنوا لي حقوقي او اجدد عقد، اضمنوا لي حقوقي. انا مش عايز اكتر من ان انت تضمن لي حقي. ايوه. مش ان انا التصريحات اللي بتهرب مني او كده. مين اللي بيتهرب منك؟ الناس اللي بيبقى موجودين. ما انا اصل هقول لك على حاجه. النهارده الحاج محمد موجود في النادي، كل حاجه بتمشي. مش موجود النادي بقف. فانا مش كل شويه هستنى بقى ان الحاج محمد ينزل واروح له. لا، مش هستنى كده. والناس قالوا لي ان لازم تروح للحاج محمد وتطلب، وانا مش هروح لاجي حد ان انا اطلب منه حقي. ده حقي. ده حقي. مش هروح اقعد بقى اقول لك يا كابتن ابراهيم والنبي هات لي حقي والنبي واقول لي ده. لا، مش كده، مش هينفع كده. انا عايز التزامات، عايز مواعيد اكون لي اطلب حق الاقي حقي. مش عايز اكتر من كده. عايز اسالك سؤال، لانه الناس في الاسماعيليه بتتكلم عن يعني توقيعك لاستمارات للنادي الاهلي. طب مضيت للنادي الاهلي حاجه؟ استمارات؟
رغبه يعني، ابداء رغبه يعني انك تبقى موجود في النادي الاهلي، عقود مبدئيه يعني. لا مش الكلام ده. النادي الاهلي محترم، النادي الاهلي مش كده خالص يعني. ما اظنش ان النادي الاهلي كده بصراحه. لا سيبك النادي الاهلي حتى لو سيبك من عايز النادي الاهلي، انت ما تظنش ان النادي الاهلي كده، سيبك من كده. انت في حد اتكلم معاك في النادي الاهلي؟ انت الموضوع بالنسبه لك حصل خالص؟ لا خالص بتنفيه تماما يعني؟ لا خالص مع احترام النادي الاهلي. والنادي الاهلي نادي كبير واي حد يتمنى يلعب في النادي الاهلي، لكن انا ما في الناس ما كلمونيش بصراحه، ولا اي حد كلمني لا من قريب ولا من بعيد. طيب دي فرصه كويسه انك تنفي خبر زي ده، علشان انت عارف انه لا داير في اسماعيليه بشكل كبير جدا، وقالوا ان هو ده اللي مالي دماغك وهو ده اللي مش مخليك عايز تجدد هم ليه. قالوا برضه سموحه وناس بتقول زمالك وسموحه. لا مش الكلام ده والله قسما بالله ما في الكلام ده خالص. في عندي عروض وفي عروض الناس بتتكلم، لكن انا لا قعدت. صباحكم حلو، اهلا وسهلا بحضراتكم وحلقه جديده من السوبر. الحقيقه ما عنديش اي تخيل خالص عن سبب التناحر والتصادم والخلافات والمشاكل والازمات وكل المترادفات اللي ليها علاقه بالمصايب والكوارث اللي موجوده في الوسط الكروي والوسط الرياضي، اللي اصلا بيعيش واحده من اسوأ حالاته على كل المستويات. بنلعب دوري بدون جمهور، ما عندناش بطوله من البطولات يعني ربنا نصفنا فيها، ما عملناش حاجه خزعبليه هلاميه، ما رحناش مثلا الاولمبياد ورحنا جايبين فيها مثلا 3-4 ميداليات ولا حاجه. احنا ما بنعملش اي حاجه في اي حاجه خالص، احنا محلك سر. فالحقيقه باختصار شديد كده من امبارح للنهارده او من اول امبارح او بقالنا بتاع حوالي 4-5-6 ايام كده واحنا عايشين حاله من حالات التناحر الغير مفهومه خالص. نلعب دوري كره قدم من غير جمهور، بس احنا اللي بنتخانق مع بعض، احنا الجمهور يا الاعلام. الجمهور ايوه دلوقتي بقى الاعلام بيشجع يعني ما فيهاش تهريج، ويشجع وكل واحد بيخرج بفانيلته كده وبيطلع ويتكلم بالفانيلا بتاعته، ما عندوش اي مشكله. والحقيقه كمان ان احنا بقينا متهمين قدام حضراتكم كمشاهدين وكمتابعين كاعلام ان احنا اعلام فارغ وخاوي من المحتوى السليم اللي بيقدم معلومه الحقيقه. وعندكم حق اذا كنتم بتقولوا على ده او اذا كنتم بتتكلموا على ده. احنا هنا بنتكلم زينا زيكم بالظبط كمشاهدين. في ازمه حقيقيه متعلقه بمنظومه كره القدم في مصر ومحدش عارف لها حل. ما اعرفش بقى هل هي ازمه ضمير ولا هل هي أزمة تصرف ولا أزمة في اتخاذ القرار ولا أزمة في الرقيب، في اللي بيراقب واللي بيتابع. طب هو مين اللي المفروض بيراقب وبيتابع اللي بيحصل في كرة القدم؟ اتحاد الكورة ولا وزارة الشباب والرياضة ولا المفروض ده ولا ده؟ وإن كل واحد بيبقى عنده وازع من ضمير ودافع شخصي إنه ما يتكلمش أو ما يعملش حاجة ليها علاقة بالاحتقان. احنا محتقنين طول الوقت وعندنا مشاكل طول الوقت. امسك اكتر لب الموضوع، المشاكل اللي حاصله بسبب التحكيم، والمشاكل اللي حاصله بسبب تصريحات رؤساء الانديه، والمشاكل اللي حاصله بسبب موضوعات البث الفضائي، والازمات اللي ما زالت معلقه بقالها يمكن اكتر من 5-6 سنين. واضيف على كده كمان موضوع دوري المحترفين اللي لحد دلوقتي احنا ما اخدناش فيه قرار. اضيف على ده انه الرياضه المصريه بالكامل في المحاكم. احنا دلوقتي بفضل الله مفيش نادي ما عندوش قضيه، مفيش نادي ما دخلش المحكمه. اهلي دخل، زمالك عايش سنين في المحاكم الحقيقه، والاتحاد المصري لكره القدم دخل. وهقول لكم النهارده اخبار كمان جديده في موضوع الاتحاد المصري. ده ايه علاقته بقى بكره القدم؟ ده ايه علاقته بقى بان احنا يعني عايزين نتكلم في حاجه جديده للرياضه المصريه؟ انت ما تعرفش. الازمات اللي موجوده ايضا كمان داخل اللجنه الاولمبيه المصريه حدث ولا حرج عنها وعليها، وقصص كتيره جدا وكبيره، وخناقه ما بين السيد رئيس اتحاد العاب القوه وما بين نائب رئيس اللجنه الاولمبيه ورئيس اللجنه الاولمبيه والامور دي كلها. كل المشاكل اللي احنا عايشينها ديت، كل المشاكل دي وبلا اي انجازات. نحن بلا اي انجازات تذكر. احنا بنفرح، بس بنفرح وهو من حقنا، بس ماشي يعني على القد، اللي هو الفرحه اللي على القد. احنا رايحين كاس الامم الافريقيه، يا فرحتي احنا بنهجص بس يعني ما علينا، يعني فرحانين ان احنا رايحين كاس الامم بعد ما كنا مثلا بناخدها 7 مرات، بس ماشي خلينا نعيش ده. زي ما برضو نفس المفهوم بتاع اذا كنت انت بتعمل ده فانت على موضوع صناعه البطل الاولمبي انت ولا حاجه. كل اللي جايين بالصدفه، وفرحتنا بيهم فرحتنا لذهابهم الى الاولمبياد.
انما هيعملوا ايه وهيتصرفوا ازاي وهيجيبوا لنا كام رقم اولمبي وكام ميداليه اولمبيه، انت ما عندكش اي معلومه. في ناس بتقول لك انت ما تطالبش ناس نقاد رياضيين واعلاميين وعندهم وجهه نظر محترمه، لكن انت ما تطالبش ناس طلعت بالصدفه ان هي تحقق لك ميداليه اولمبيه. اصل الموضوع مش بالسهوله دي. ملخص الموضوع كله انه ما تبص كده على المشهد من فوق، الرياضه المصريه مفيش اي تخطيط. حتى كمان الرقيب بتاع الرياضه اللي هو الاعلام دخل جوه الموضوع من غير ما ياخد باله. فبقت سلطه، لا احنا فاهمين ولا حضراتكم فاهمين ولا حد فاهم اي حاجه خالص في الوسط الكروي ولا الوسط الرياضي بشكل عام. ماشي، ما عندناش اي حلول، ما عندناش اي تخيل الموضوع ده ممكن يخرجنا او نخرج منه ازاي، لانه زي ما بقول لحضراتكم ما فيش حد بيلعب دور الرقيب هنا خالص خالص. كل واحد بيتحرك زي ما الكوره ما بتبقى عايزه تبقى موجوده في ملعبه، او عايز يشوطها ازاي، او عايز يجيب جون في مين في اي وقت من الاوقات. اظن الكلام واضح والكلام مفهوم. النهارده هيكون مشرفنا ومنورنا في الجزء الثاني من السوبر نجم نادي الزمالك والاسماعيلي الحالي احمد سمير. احمد سمير واحد من اللاعبين المميزين جدا الحقيقه، وظهر بمستوى طيب في الفترات الاخيره، وحاليا معار الى النادي الاسماعيلي. هنقف النهارده وقفه مهمه جدا مع احمد سمير الفتره اللي كان موجود فيها في نادي الزمالك. هنتكلم ايضا على النادي الاسماعيلي ونجاح نادي الاسماعيلي في التغلب على نادي الزمالك في المباراه الماضيه. نقدر نشترك ازاي او تقدروا ازاي تشاركونا في الحوار بتاعكم النهارده من خلال الهاشتاج بتاعنا اللي ظاهر لحضراتكم دلوقتي حالا على الشاشه، السوبر اندرسكور احمد اندرسكور سمير، السوبر اندرسكور احمد اندرسكور سمير. كمان من خلال صفحتنا على فيسبوك على تويتر بنفس الاسم برنامج السوبر هي ديت، ونفس القصه برضو على تويتر. حضراتكم هتوجهوا سؤالكم للكابتن احمد سمير على الصفحه. وجه سؤالك للسوبر احمد سمير الظهير الايسر للاسماعيلي المعار من نادي الزمالك عبر الهاشتاج السوبر اندرسكور احمد اندرسكور سمير. كل اللي انتوا هتبعتوه هنجاوب عليه وهنعرضه على الكابتن احمد سمير. هناخد فاصل سريع وبعد الفاصل نبتدي اخبارنا. أو طالب بالتحقيق مع رئيس نادي الزمالك. كابتن إبراهيم نور الدين كان حكم المباراة الماضية لنادي الزمالك، حصل هجوم عليه من قبل رئيس النادي، فالراجل قدم النهارده مذكرة رسمية للكابتن جمال غندور رئيس الحكام، ونسخة لمجلس إدارة الاتحاد، وأخرى لوزير الشباب والرياضة من أجل التحقيق مع رئيس نادي الزمالك بعد الإهانة اللي تعرض ليها بعد مباراة الزمالك والإسماعيلي. والحكم شدد في المذكرة أنه هيعمل محضر بالسي دي اللي هاجم فيه رئيس الزمالك بشدة. هو ده اللي أنا كنت لسه بتكلم مع حضراتكم عليه. الأزمات اللي خرجت من المستطيل الأخضر ووصلت للمحاكم وللقضايا. ابتدينا الخبر بموضوع النادي الاهلي. كان معانا الكابتن حسام حسن بالامس وقال انه كابتن ابراهيم حسن وقال انه هيقاضي كمان حكم مباراه سموحه بسبب ما تعرض له من تشهير. وبرده نفس القصه النهارده الكابتن ابراهيم نور الدين بيقدم مذكره وبيقول انه هيعمل محضر وهيرفق كمان السي دي اللي تعرض فيه. كل ده على ايه بقى؟ يعني كل اللي احنا بنتكلم فيه ده على ايه؟ على دوري بدون جمهور. امال لو كان دوري بحلو كده ويعني وفي جمهور ومكافآته كبيره ودوري محترفين وفي رابطه يعني رابطه للانديه، مفيش حاجه اسمها لجنه الانديه اللي هي قرارات لا توصيات ولا توصيات لا قرارات وما بتاخدش حاجه وما بتعرفش تعمل حاجه، ولجنه المسابقات اللي هم مش عارفين لجنه المسابقات دي اصلا تابعه للاتحاد المصري لكره القدم ولا هي تابعه لحد، يعني الكلام اللي حضراتكم فاهمينه ده كله
في حاله من حالات اللغط كده وغير مفهومه. اتحاد الكره هيطعن على حل المجلس يوم الاحد بثغره في حيثيات القرار، في حيثيات الحكم. الموضوع باختصار شديد وهم يعني بيتحركوا فيه بكل ما اوتوا من قوه، انه الدعوه كانت مقدمه من الثلاثي كرم كردي، مجدي الهلباوي، وهرمس رضوان، مع حفظ الالقاب للجميع. تنازل عنها كرم كردي، والاثنين اللي موجودين كملوا فيها. فالحكم او منطوق الحكم جاي وهو بيذكر الثلاثه دول. طب ازاي الثلاثه وفيهم واحد تنازل؟ هم هيطعنوا على ده. طيب خلونا نرحب بالحاج محمود الشامي، عضو مجلس اداره الاتحاد المصري لكره القدم. حاج محمود اهلا وسهلا بحضرتك وصباح الفل. حاج محمود. كويس؟ انا سامعك اهو. كويس، انا سامع حضرتك كويس. صباح الجمال. ازيك يا حاج محمود، اخبار حضرتك ايه؟ الحمد لله يا حبيبي. كله كويس؟ كله 100 100 والله يا حبيبي. طيب ناويين تعملوا ايه في موضوع الطعن ده بالظبط، ووصلتوا لحد فين في القضيه؟ بص انا بس يعني عايز بس اعلق على موضوع الجماهير، والنقطه مهمه جدا. احنا بدانا خطوه مهمه جدا لعوده الجماهير، لكن شويه معوقات موجوده. احنا بدانا فتح باب التسجيل للمواقع لتسجيل بيانات للناس، وده اول خطوه ايجابيه. في رغبه اكيده من الوزاره، اول مره بستشعرها وزاره الداخليه ووزاره الشباب والرياضه. كنت في اجتماع مهم جدا وقيادات على اعلى مستوى من الفكر والثقافه، الحرص على ان احنا نرجع بالمعايير وبالضوابط اللي موجوده. زي ما انا قلت اللي حصل في الرسول احنا تداركناه بقوه، احنا مش واقفين في بيان نزلناه بنسبه كل الكلام ده. وفي اجتماع هيبقى مع الاستاذ سمير حربيه الحقيقه الرئيس النادي المصري، اللي انا بحب بصراحه. كل ما بقرب منه بلاقي راجل محترم بيدير الازمات. يعني حضرتك لما حصل الانفعال اللي حصل ده ونتيجه المباراه، اجتمع بالدعم بنفسه هناك واجتمع بالنادي. ما بيروحش كتير الحقيقه في النادي، لكن هو معاه مجلس اداره، معاه سيستم شغال كويس، وشد جامد جدا على اللعيبه. وانا وصل لي الكلام ده من اللعيبه ومن الجهاز ان هو انفعال والكلام من ده وبتاع، وعشان نحتوي الامور المواقف اداره الازمه اللي حصلت نشبت مع النادي المصري تعقب الماتش الاخير اللي حصل والتجاوز اللي حصل فيه في ماتش سموحه. كمان احنا في موضوع حل الاتحاد لسه شويه، يعني الموضوع لسه شويه يعني غير العوار اللي موجود في دعوه البطلان. فيها الناس طالعين عندنا 13 عوار في الحكم، مش حاجه واحده. 13 عوار عندنا لانه الحقيقه الحكم اغفل كل الحيثيات اللي اتحطت في القضاء الاداري ببطلان النتيجه في كل الامور وحاجات كلها. يعني قال لك ان في 20 مركز شباب اتحلوا وقايمين، لكن المجالس كلها ممتده بقرار، وجراح المجلس مش بيحاول من بيتواجدوا عشان مدتهم انتهت. الوزير مدلهم. فانت 20 واحد دول لهم بيقول لك دول المفروض يستبعدوا منين؟ بناء على ايه؟ بناء على تستبعدهم؟ هو اصلا بقى لهم 6 سنين موجودين لغايه دلوقتي وما زالوا موجودين، وهم اللي هيجوا الجمعيه دي. يعني هم اللي هيجوا الجمعيه دي كمان بعد 4 سنين. انت عارف حضرتك كله بيتمدلوا. ما فيش قانون، ما فيش قرار دلوقتي، كله مدد له بقرار سنه بسنه بسنه. اللي انتهت مدتهم دول ما زالوا موجودين لغايه دلوقتي. الموضوع كله كان في 4 اصوات خدت بقى حضرتك، وترك الخصومه للدكتور رفض تركها واصر على وجود اثره اللي هو يكون موجود وان الصوت يفرق. فدي حاجات كلها طبعا وجهات نظر. احنا طب انتوا ناويين تتحركوا امتى بقى في الموضوع ده؟ يعني ناويين امتى؟ احنا النهارده الحكم ده كان على خصوم اساسيين وعلى خصوم متداخلين. خصوم الاساسيين كانت الدكتوره ماجده الهلباوي هي اللي كسبت القضيه، ومعاها خصم متداخل الدكتور هماس. على الاتحاد المصري لكره القدم والوزير خصم اساسي، وفي خصوم متداخله من ضمنهم كان مشوار مجدي متناوي وانا وصحابنا اعضاء مجلس الاداره يعني. ومعانا نادي الصيد ونادي البلديه في المحله من ضمن الحاجات اللي بنستغلها كاعضاء جمعيه عموميه كانوا طالبين باستمرار مجلس الاداره. كويس. فطلع اتعمل النهارده استشكال اول قضاء اداري من بوقف التنفيذ من نادي البلديه ونادي صيد المحله خصوم متداخلين كانوا متداخلين، وتم اعلانه لاتحاد الكره المصري. تمام. استشكال اول ولوزاره الشباب والرياضه. لسه في الوزاره لسه برضه هم لهم وجهات نظر بان الاستشكال لابد انه يتم من مجلس اداره الاتحاد المصري. فده لسه احنا يعني بنتداول فيه مع الوزاره. احنا كنا عملنا ان احنا مش عايزين نحط اي حد في حرج، لان احنا الحقيقه يعني شايفين ان احنا حاطين خريطه طريق ان نكمل الجمعيه العموميه المجلس يكتمل، وكمان يتم الدعوه الصحيحه بدون بطلان لمجلس قائم بدون مشاكل، ان دي دوره اولمبيه لا يمكن ان احنا نقدر الا عقب الدوره الاولمبيه مباشره انتخابات، وفي المده القانونيه اللي هي عقب اللي هي في شهر 8، فلازم نشتغل صح، يبقى في تعاون بيننا وبين الوزاره. وده الحقيقه موسم الحقيقه سواء
المدير التنفيذي سواء مدير الشؤون القانونيه معالي الوزير، وقبل ما يسافر الوزير ان شاء الله الى الامارات يوم الجمعه، بكره ان شاء الله هيبقى في اجتماع برضه عشان تنسيقي عشان الامور كلها واضحه ان شاء الله. طيب انا عايز اسال بس في موضوع الجمهور، حضرتك بتقول لي فتحنا الباب او فتحنا الناس ان هي تحجز عن طريق الانترنت، موقع ايه بقى؟ انا نفسي بص حضرتك هو موقع واحد بس مفتوح اسمه ايه؟ الويب سايت بتاعه اسمه ايه؟ اللي هو موقع التذكره ده اعلنته الشركه المنظمه الشركات المنظمه هتعرض، لكن الحقيقه لسه ما زال احنا حضرنا في صفه منتخباتنا الانديه برضه عندها شويه تحفظ على دخول الجمهور السريع اللي هو في ماتش الجزائر ده، وده حقهم لان هم مسؤولين، يعني مسؤوليه الزمالك له مسؤوليه خاصه والنادي الاهلي، فاحنا كان لما كان الاجتماع كان موجود كان في المندوب بتاع الزمالك. الانديه اللي عندها تحفظ يا فندم، الانديه يعني اتحاد الكوره عايز يبقى الزمالك له رغبه ان هو ما يسجلش على النت، يسجل بالطريقه اللي هو